وعندي عمي، نخاف من عمي ونقادر عمي ونموت على عمي، هو اللي مربيني. هذا قادر ولد الحلو في قديل، غير انا اللي مربيني هو مربيني. ندور معاه في ال marché وكي يجوا باغي يتصور معايا نخاف. نخاف قدامه، دوك هو يتمشى يدير قدام يديه قدام، والله ما نهضر معاه وما نضحكش معاه، ما ضحكناش. يتمشى ولاده ما يخافوش منه كيما انا نخاف منه، يقعدوا موراي جاي الحلو نتصوروا، هو ثاني يتنرفز يدور عندي. قرد راني جايبها معايا انا، قرد قرد ما تحشمش. قال لي لا والله لا شادي راني جايبها معايا وانا تو يقول لي روح روح ما تدورش معايا، انا كان جايبك والناس قاعدة تتصور معايا، هذه شايله ماكش حشمانه ولدي. هي قلت له عمي، قلت له ودي دفن كل شيء. قال لي راك كشفنا مالك. قال لي هذه، قال لي انا غير واحد يصور غير شايف قق راك حاسب روحك قريفن. قلت له قال لي دبزه لا تصرف في دارك تقولها في ال télé، هذه حاله هذه.